كبار ولا كيفاش؟ بيوت. بيوت، شنو معناها بيوت؟ تراب. كوخ معناها كيم. معمورة هذه. ها؟ شنو عامل هاكم بحذا الواد لهنا؟ شوف. برشا انتوما؟ كل ما تمطر هكا. قيس روحك في الهبوط ها؟ طيب باش نهبطوا. هبطوا. شو يتعدى لابس يا تماشي بوت سيبتي بالله عرضوا لي كان عندك بوت. بوت عرض لي بوت بالله. تو نساعدوا واحدة واحدة. لابس شلاكه ما ينجمش. هبطوا انتم لابسين شد بالله. خلي عليك خلي عليك. اسمع انزل على بس هذه ياسر طلع. تقرا امشي يقرا معناها لهنا تصور. تقرا انت؟ ها؟ ايش تقرا انت؟ اي فاهم. سبعة ثانوي؟ وين في السبعة؟ فين انا؟ في عين الباي ومريض عناية تجارية نقص الضرب وبابا عامل عملية مريض ثلاث نهار ناكلو نتعشو نهار ما نتعشوش وها هي الدار. هاي وينو فهمي؟ فهمي اسمع واحد يشد واحد يشد ركز معايا. شد امين انا برك وانت شد. شد امين علاش؟ هاي روح. السلام عليكم. مرحبا بك. الله يبارك. مرحبا بك. عسلامة بابا. مرحبا. لاباس عليك. مرحبا بك. نحن جمعية الجود الخيرية جينا باش نزوروكم ونعملوا عليكم طلب. مرحبا بك. مرحبا بكم يا خويا. تفقدوا الاحوال. مرحبا. لاباس. السلام مدام. مرحبا يا اختي. مرحبا بك. مرحبا بك. هذا الكبير تاع العائلة. شنو هو الاسم؟ سبتي وهذا اخوك. هاي الكافي. سلام. كيفي. شنو هي ديما مطينه هكا؟ ديما كاين الحالة هاك نشوفوا فيها. شو اسمها البلاصة هذه عم سبتي؟ الرياض انت من منطقة الازدهار بوحليت. هو الازدهار ما فماش. الازدهار المدرسة الفوق، اما نحن نقولوا الجويده هي. الجويده. بس برك. نحن بالنسبة لهنا العائلة خمسة عائلة خاوه. كلكم عائلة واحدة؟ كل عائلة واحدة. قداش تقريبا قداش من فرد جيو كل خمس عائلات قداش فيها تقريبا؟ ثم اللي عندها حشرة أربعة، وثم اللي عندها خمسة، وثم نحن تو باش ندوروا بالعائلة بالعائلة باش ناخذوا معلومات عليكم واحد واحد ونشوفوا الصغيرات ونشوفوا مرحبا بكم. مرحبا بكم اللي تعملوه. باش نحاولوا نحن كجمعية خيرية نحن ننشطوا في تونس باش نحاولوا نوصلوا لكم صوتكم من تونس. ان شاء الله باش فماش ما تتحرك البلاد ولا مرحبا بكم ان شاء الله على الحال بشوي بشوي. مواطنين خويا خويا مادام ماناش حساب. لا ما يسالش ان شاء الله فهمتني عليكم تنقذونا. ايوا عم كيف؟ بابا خويا شنو الحال عم كيف؟ ما جاكم حتى مسؤول كالعادة؟ ما جانا حتى مسؤول وما رانا حتى شيء. لي اول مرة انا عمري 40 سنة. تنجم تقول لي اول مرة الجماعة كان نهار يجونا ويزيدوا يزورونا انتم اليوم. هاك متروفه على عين مكان الحمد لله خويا. بالنسبة لي انا نقدم لك روحي، انا صحافي من راديو انا تونسي. مرحبا. راديو في تونس هذا جديد اسمه انا تونسي. مرحبا. جينا بالذمه لهنا باش نوصل لكم تصويرتكم وصوتكم. مرحبا. الحمد لله. الحمد لله اللي كونكم زرتونا وريتونا وريناكم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله يا ربي يا خويا كتر الحالة. وانا كيف انا السن المنطقة كاملة في بالهبير. انا مريض عامل عملية من حرية منحي من السوق، نسكن في حاله هاي الحالة تروفه. تو نحن عندي ولاد وعندي ولادي صغار، خمسة صغار، العيالات كلهم هذوما تحت الصفر وتروف الحالة هذه. باش نشوفوا بالعائلة بالعائلة. مرحبا. الدار هذه شكون؟ دار شكون؟ دار السبت. يعطينا سلام. العائلة توا كاين موجود اي واحد برك توا السبت يقدم خليه يلزم وحده وحده وحده، خليه وحده بس التصويره واضحة. ترى شو احوالك عبد السبت؟ نعم انا في سبعة من العائلة والحالة هاكم تشوفوا فيها، هاكم جاتوا فهمتني نعلموا بكم كان ربي هو اللي علمنا بكم. بقينا فهمتوا ان شاء الله تنقذونا من العائلة هذه اللي تشوفوا فيها. والله صدقوني انا فهمتني صدق رسول الله الدار ما عنديش دار، انا في كوخ سبعة من العائلة يرقدوا كلهم مع بعضنا نحن. تو نحن بنياتي عندي زوج بنيات صبايا ووليداتي كلنا فهمتوني، والمرأة نسكن في كوخ واحد، ما عنديش انا دار. الحالة هاكم تشوفوا فيها، وتفضلوا على عين المكان تشوفوا فيه. هذه دارك هي تو؟ هذه هي داري، هاهم وليداتي فين يرقدوا، هاي انا والمرأة. تفضل. بسم الله. انا عندي بنياتي وين نحشموا يحشموا، هاهم كيف يجوا يرقدوا. فهمت؟ عام السبت يا اخي ما عندنا فما لا ضوء ولا حتى شوية تو نبينوا. عندكم ضوء ولا؟ هاي عندنا. اي الضوء البر عندكم مش الداخل. الضوء نعديه. هذه قداش من طفل عندك؟ هذا من عندي بنيات وليد، هم كنت وين يرقدوا؟ ثلاثة يرقدوا هنا؟ ها يرقدوا فهمت مع بعضهم هكاك. شوف الماء، شوف قداش اعمارهم هذو؟ ثم اللي 20 سنة وثم 17 وثم اللي 23 سنة. بنات وزوج بنات ووليد يرقدوا ثلاثة. ها الوليد ها. فهمت، هو يرقدوا زوج خوات ولا هذا بدا والله جابوه فهمت الجماعة اللي جو كيف كما فهمت الكتتين تضم عطوهم لهم لمسه. هذا ما كيفاش يرقد. شنو اللي يرقدوا عليه؟ وين علاش يرقد؟ هاي حسيره هذه. هذاك هو شاطني. ابعد من الضوء، ابعد. الحمد لله واش كيفاش كي جيتوا لقيتوني، انا فهمت لقيتوني هكاك على واحد. هما تو ثلاثة يرقدوا على الحسيره مع بعضهم. علاش يرقدوا؟ شوية على الضوء ترى. حسيره ما عندكش اختها جملة ما. هذه فهمتني التريفات طيبين. فهمتك. طيبين اللي فهمتني. نشوفوا البيت الاخر ان شاء الله. هاي تفضلوا اخويا. هذه ثلاثة من الناس قلت عم السبت. ثلاثة فهمتي يجي يا اخي تو نرقد. ثلاثة زوج صبايا لا والمرأة نرقدوا غادي هم يجوا يحسنوا يجوا يرقدوا. بسم الله. ان شاء الله ان شاء الله نشكي ما تشكيه تجريت ما تلفت لي حتى حد. هذا قبل الثورة ولا بعد؟ من الوانه من قبل الثورة. وش الثورة بركة؟ عمري كامل من عرسة أنا عدت في 7 من العيلة، ولادي واحد ولد 22 23. قداش عندكم من عام تسكنون هنا؟ عندي 15 سنة هنا في البلاصة هذه، من حولني البراج 15 سنة وهنا في البلاصة هذه. ترى ورينا الفرش، ترى هذه الفرش، هذا الفرش هذا ما وين نرقدوها. لا هز هز هز. الشيخ نتاعنا معلبس عليه. شكون يرقد هنا هذا؟ العمدة. العمدة هاي. عندناش عندناش لمباتريك هنا. اخزر الباشا. وينه سبسي؟ اصبر اصبر اصبر. عندناش لمباتريك حاجة. لمباتريك. شوف لنا لمباتريك. لمباتريك. شنو هي هذه؟ هذا طيبوا عليه ولا؟ هذاك هو ثيابنا ثياب وتفيه وكل شيء. هذاك هو. هذيك هي الحرارة بتاعنا تو الحيل هو. قداش من واحد يرقد عليه الفرش هذا؟ يرقد عليه وبنياتي يرقد. قداش من طفل انت عندك؟ عندي زوج بنيات، عندي زوج بنيات وعندي 3 وليدات، واحد الصغيرة ومعايا الاخرين من هم الوقت ولا هم الظروف ثلاثة تونس لا يروحوني في عيد. وش يعملوا في تونس؟ حاملين ولاد هذا ما هاي زوج وليدات، خاطر كيف يجوا في عيد، كيف يجوا في عيد ولا بمناسبة كي هكا ولا عيد الشبيبة روحت تلقى وين ترقد وتلقى وين تتفرهد وليدات. واش يخدموا في تونس تو؟ يخدموا في المرأة عند الفلاح علاقتو عايشين ما فكروش ويعاونوكم يبعثوا لكم. خاطر ما يجوش نعذرهم، راني عذرتهم كيف يجوا ما يلقوش تلفزة يتفرجوا عليها، ما يلقوش فريش يرقدوا عليا، عذرة وليداتي كي ما يروحوش ليا، راني بصح جتهم وكي ما يجونيش نعذرك وليداتي. صلي على النبي، صلي على النبي يا حاج، لاباس ان شاء الله. ان شاء الله الناس الكل باش تشوفكم وتعاونكم ان شاء الله بقدرة ربي. تواسي الكل راهم بركة يشوفوكم ويعاونوكم ان شاء الله بقدرة ربي. ان شاء الله. البارح هربوا من غديك وليداتي الكل تشوف قاعد كي. والغاز نتاعكم وينه؟ ما عندكمش غاز، وين على شنو طيب؟ ها طيب هذا كم اللي عرست، ها مرة يطفى عليها مرة. هذه الكوجينه معناها. هذا الفريش وهذا الكوجينه، ها هم المعينيات. ترى دور هنا. هذا فرش بتاع، هذا فرش يرقد فيه انت وزوج بنات. مع بعض. وهذا يا ولاد هذا يرقد في القاعة كيما كنا في بيت، هو والله صدقوني. المنطقة ذي شو اسمها بالضبط؟ ذي المنطقة كاملة ويسموها ود البر. ود البر. نسكنوا فيها نحن، اسمها شعوري. شعوري. شعورية. شعورية. خالتي حد عندي لك لحظة كوني خالتي حد. خالتي حد. السلام عليكم. اهلا اهلا بولادي، اهلا بابا، لاباس اولادي؟ شنو احوالك؟ يا ربي ولا فهمت سمعت صوتك. انت شنو رسالتك للعباد المسؤولة؟ رسالتي اني تنقذوني وتنقذ وليداتي من الهنا هذه، اللي هذا كيفاش نسكن وكيفاش عايش وكيفاش انت خلي من الماكلة في كرشي، نسالش عليها، نسال على وليداتي كي يجوني الاخر ضياف يطلعوا عليا يلقوا فين يرقدوا يلقوا فين يسكنوا. خفت عليك. دواره لله اللي تعملوا فيا مزيان ومعمولكم من ربي، راكم تنقذوا العائلة وتتشفعوا فيها. تعطوني دواره لوليدات وين يجوني الاخر ما نتحرمش منهم، ما يتحرموش هما مولديه. والله في الليل الخدمة اش تخدم انت؟ يعني بطال في العام ما تلقاش نخدم، هنا الخدمة ما ثماش، اصلا ما تشوفوني شوية هكا طرف تراب تزرع فيه. والله انا خويا يعني كاينه طريفات فهمتوا. بالنسبة للبقعة هذه مولاها في جندوبه. الحمد لله. وهادي عليها صدر، هو من هنا صدر بكري وهدي عليها قاعدين نحن ساكنين فيها. نجي من الغدوه ارضها نصدروا نحن. يسلمك ويسلمك بالله، يسلمني عليها برشا. بابايا الله يرحمه ويرحم جميع المؤمنين ما خلاش ما عندوش. شحواله طفل ولا طفله ساعة؟ طفله. شوف الحالة بنيه. بنيه ربي يفضلها لك. ها بابا مريض عطل على العمل، عندها 4 سنين. هاك شوف الحالة نتاعنا كي لبستنا في كل شيء. خوها الكبير يقرا في ال lycée السنة السابعة، سنة بسير معيني. المهم تعملوا مزية وتعملوا مفرقكم من ربي، تعاونونا على مسكن للصغيرات حتى تهبط خويا، تهبط وتشوف حالتنا كيفاش، تشوف حالتنا كيفاش. يعني الحالة مش نقول بابا 4 سنين عطل على العمل، حاكم عليه ما يختلفش، عامل عملية عكات جاب درية نحري، وان شاء الله باذن ربي ما نجمش يخدم. كان حنت علينا العباد هنا ما عطلناش. مرحبا بك، عديهولي عديهولي توا دكتور هاك تهبط تشوف. صغرونا شنو عامله فيكم؟ مسكينه مريضه والله صدقني الا جم كمنا مريضه في حال، خاطر نشموا في الريحة نتاع الحطب قوية هنا. نكتب الحطب وتو خويا يهبط ونشوف كيفاش طيب وكيفاش. لا عندي غاز لا عندي باش ما عنديش ملعب. صدقني لا عمرت الدبوزه، ما قدرتش على 7000 فرنك باش نعمر الدبوز. نقدر على العيا طيب على النار تو خويا يشوف تهبط وتشوف حياتي كيفاش. جاتكم احزاب ولا جاكم عاد؟ ما جانا شيء، جانا عندنا مرتين شير حالتنا. صار المعتمد وما ما صار شيء. ما خرجش لنا، ما نشكو ليه شيء، شكل من الولي شيء في جندوب. خويا المهم تو خويا يهبط هنايا نزرع ليه الحالة حالة ربي، لا عندي شكون يزرع ليا، لا عندي شكون حالتنا ما ثمناش حتى في شرب الماء. ليه ربي والماء هز ما نطلب حتى شيء، نطلبوا كان المساكن تعطيني مساكن لها صغيرات وين نكن بها. الحمد لله حلاقم في القوخ ويجبدوا في الماء ويعقبوا في بالله يا عايشة. ما ندوروا ما يصيرش خلي تحت. انا نحكي كي كل اخواني وكل احنا ساعة راديو، احنا راديو، راديو باش نهبطوا على الانترنت والناس الكل تسمعكم ان شاء الله. راديو انا تونسي. هاي حالتنا حاله واحدة، نوع واحد. قلت لك راجلي عاد عمل 4 سنين ما يخدمش. هذه عندك صغيرات؟ عندي 4 صغار، 3 يقروا وهذه صغيرة. راجلي مريض عنده مرض مش باهي. الناس اللي عايدت. ما عيطوش مال المولد اليوم، المولد هو العيد لا عيدت هنا المولد هذا عيد النبي يقول لا قدرت نشري طرف الحمل ولادي وقت كي يجي السوق ندرج ولادي لداخل على الدار، انا ما نشوفهمش هذاك مروح من السوق وهذاك مروح من السوق، ولادي درت يعني تهز فينا وتحط ماما وذاك جيبك الحاجة، ماما وذاك جيبك الحاجة، لما لقيته باش نجيب له. هي باباهم قاعد معي في الدار 4 سنين، تصور 4 سنين. هاني الاوراق عنده وكل شيء حاضر. هاني هنا هذا انا سياسة. انت ما عارف واحد. صدقني من عمنا ودبست الكاس مطيشه لا عمرتها. طيب هكذا تمشي وتشوفوني كيفاش نطيب، ما قدرتش 7000 فرنك واحد ما يقدرش عليه. نلقط الحطب ونطيب عليه. نايا تحن عليه صحابنا قريت سافرنا اسهل خويا اسهل. المعتمد يقول لك محل قداش من نهار نمشي. لا هانا نشوفوا نحن بغينا نمشي للمعتمد يحوزوني في فم الباب وزارة على وجه ربي 4 سنين وانا بابا وانا عندها الاوراق يوريهم شوي وتشوف. ما نصرفش تمشي للمرشد نمشي للمرشد ما نطلب مخويا يعني حتى شيء مخويا في قلوبهم الراحة يعطوني مسكن قريب للخدمة نهبش الاخرى عاولي دار باباهم يقعد عليهم في الدار هي الاخرى يقعد يعطوني مسكن هذا ما نطلب مخويا دكتور. ان شاء الله ان شاء الله نوصل لكم اصواتكم، ان شاء الله توصل صوتكم، ان شاء الله يوصل حتى اعلى واحد في الحكومة ذي، خاطر مش مزيان باش يعمل لكم مسكن ولا باش يعمل لكم حاجة. راكم توانسة كما توانسة الكل. توانسة خويا خويا واماتنا زاد راه. عندنا بيت الوليد تو فما عندنا الوليد. وينه كتفل وين؟ هو غير في التواليت. هاي برا وين امين؟ امين يا امين هاي شوفوا البيت هذا ترى البيت هذا باش تشوفوه. هذه مش بيتك انت، هذه تابعين السبت يعني. هذا الباب صغرون شو اسمه تو؟ هذا حمزة وليدي هنا ربي يفضله لك. عايش عندي الوليد والبنين حالة الله اخوي. في ثلجه هكا ترى فيه في الحالة كيفاش، الحالة كيفاش. تو تشوف الحلاق وليداتي ها من السلط والحفر هي ما قدرت نوصل حتى النتيجة، وصلت حتى النتيجة جرد راديون ما نكسباش في الكيم والكوخ اللي نسكن فيه راديون ما نكسباش. باش يثقفوا وليداتي، باش يفاقوا، باش عندي بنيه مريضه بالحساسيه تمشي تقعد فوق الكرسي يضحكوا عليها اصحابها، ولو يضحكوا عليها اصحابها بطلت القراية. لكوني ما وصلتش باش ندواها ما قدرت نشب حتى النتيجة. كرحمكم بينا انت مربي ونعمكم بينا ربي يجاوز. ان شاء الله صوتكم يوصل ويعاونونا على الاقل شوية ونقعدونا عليها. نحن راديو انا تونسي. حاج كنت تحكي لنا في كلمتين شنو وضعيتك وشنو طالب العباد المسؤولة عليكم انتم تسمى في تونس؟ هي الطلب يعاونونا على الصغيرات، يعاونونا على السكن، يعاونونا على الحالة هذه لكوننا حتى الخدمة ما نجمش نقوم باش نخدم. عامل عملية من ناحية الريه ما نجمش نخدم، منعني طبيب من الخدمة، هذوما صغاري يقروا يحبسوا على القراية، ولدي زاد بصير من عينيه ما يشوفش، تعب ياسر. وهو حالة السكن هاك متوترة كيفاش نسكن في كوخ يرقدوا على التراب، صدقني يرقدوا على التراب، هذا بالحالة هذه صدقوني نعمل رقدة الشيو في تونس ونروح صدقوني نرقد على الأرض والقطرة فوق مني وأنا عامل زرقة الشميو، تعرفوا زرقة الشميو كل الناس الكل تعرفها والقوة نتاعها نضرب بالجبعة وقتها أنا في غيبوبة ما نعرفش على روحي والمطر تصب فوق مني وهاو توتروا الحالة السكن. أنا وصلت انقطعت على العلاج نتاعي هاي الوثائق اللي كون على أولادي ما نجمتش باش. علاش شنو عندك أنت؟ عملت عملية ناحية الريه في عبد الرحمن مامي سبيطار، بعد وجهوني سبيطار صالح عزيز. من الطقس ومن الوقت من الدخان حتى نتاع الحالة اللي نسكنوا فيها اثر علينا. شعالين العافية تبداو قاعدين في وسط الكوخ. هذيك الدخان هذاك نتاع النار اللي اثر علينا ووصل الحاجة مش باهيه. تو صغيرات كيفاش يمشيو للمكتب؟ يمشيو يجوا كترا في الحالة لما قداش موعد ليك؟ هذه كان بيتوها في الكياس. ما كلمني واحد اللي وجه لي ومشيت لها في الليل. وانت تقرا؟ علاش ما خلصتش المنحة؟ فاش تقرا انت؟ سابعة. اش بيك تبكي تو انت؟ تحب تحسنوا من حالكم، تحبوا دار. نحبوا دار، على الاقل نحب دار لصغيراتي قبل ما نموت. انا وقت اللي ما نموت الريفه راهو 27. لا عمر طويل. نحب ولادي على الاقل نموت نخلي ولادي نريح. بارك الله. الراجل سبي ان شاء الله يوصلوا، ان شاء الله يحجوك. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله. ان شاء الله يختموا ويحجوك. ولادي على الاقل ما نموت نري ولادي نخرب في حوايجها باهي ولا نموت. انا عندي حاجة اللي نموت 27. لا انت تونسي كي توصل الكل لازمك تعيش كيما اي تونسي يعني. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. خاطر مش مزية. ان شاء الله يرحم وداك. عمري 40 سنة اول مرة ريت حاجة كاكا اللي طمنتنا اللي نحن توانسة. كنتش دار مراد. المهم حتى نرقد على التراب، حتى بدي بليش فرحانة تو كي طلعت علينا كياك. صلي على النبي يا حاج، لاباس لاباس. تتقع ولادي يضل يبكي، علاش انا نعرف ما نشوف باش نعيش. صدقوني لا نكسي، اقسموا بالله اقسموا بالله رانا صادق صادق. اللي الجيران يحلوا عليها ويوكلوا فيها والله رب. ولو مش من الجيران عاونوني لوجه الله الى نجم نخرج من السبيطار. كلها اظن نجم يعيش بابا. نجم نقوم ما نخليش ولادي هكا. مريض كي هكا عندها 4 سنين حرية تعيشنا نحن ما نجمش يعيشنا. حنت علينا العبيد، حنت يكثر خيرها. كسرت المواعد علاش ما عادش تحن علينا. عامل الاوراق موجودين تاع السبيطار، الموعد بتاعي توفيق بشهر. هذاك الطفل اللي معاملة عليه حتى الكبير شوية رجلي. اخيتي يرحم والديك ما نجم، صدقيني لا عندي واش باش نمشي اخيتي لتونس. والله ما عندكمش carnet نتاع علاج؟ عندي ال carnet ولاد عمي، ال carnet في كل 3 شهور نخلص 120,000 عزيزتي. منين باش كيفاش باش نجم نعيشهم وانا عاطل ما نخدمش، ما عنديش مدخول في البلاد خلاص. هذايا مش راهو مضطر، مش مضطر 10 سنين يقرا، يقرا في الثالث ما لقيناش حتى باش نطهروه. هو راجل، هو حالة السكنة تحب تعملوا مزيد تصوروها حالة كيفاش يسكنوا، تشوف الحالة maximum تشوفوا السكنة كيفاش يسكنوا على عينك. ما نطلبوا منكم حتى شيء، نطلبوا من اخواننا اللي احنا الفقراء تعطينا مسكن يقرب للخدمة الاخرى نهبش عليها من باباهم يقعد الاخرى في الدار اهل بنيه صغيرة، ولين نمشي نهبش عليهم نخدم عليهم الاخرى نوكلهم حتى خبزه الاخرى نروح لهم بها ياكلوا. هاهم وليداتي 4 صغيرات. 4 صغيرات. ولاد عم نحكيش باش نخبي فلوس ولا نعمل حاجة باش حفيان جيران المسكن تو نقرا على الاقل نظام على نخدم نقرا على وليدات. ذكرنا البلاصة شو اسمها حاجة؟ الشعوريه. الليلة البارح اللي الناس معيده نايم معيده قاعدة في الكمين نبكي. ما عندناش اللي انا في البلاد يقرب تعرف عيد سيد على الاقل نخدم عاسه تعمل راسي وين حاجة عندي سنيات تحت التراب. الله يرحمه الله يرحمه ينقذها الدري. لو انت البرد هذا ما مقلقكش، عندكش برد سكر ولا دم لطف عليك؟ ما نعرفش، لا نمشي للطبيب، لقيت باش نمشي للطبيب ومريضه مريضه. حسي في روحك مريضه، مريضه في حاله، مريضه تعبه. مشيت هكا النهار بالفرد بتاع طريق بيت حرامش، قال لي سجلي، قال لي سجلي تجي ب 10,000 ولا بقديش. ما عنديش ما عنديش ما عنديش، نشحت فيه على وجه ربي طريق بيت حرامش. راني انا في الحالة هذه راني مريضه مريضه تعب، عندي هذه من ليلة توجعني نحزني هكا. يطلع علي الكيبي ما نجمش كيف نرقد. ما فرحنا حتى بشيء. يا عندنا سبيطارات، عندنا يا اخي سبيطارات نمشي لها ليش؟ يتعدى يلصق علينا هاو الكياسي مريضة ما يطعني ما عندي فواش نمشي. ورينا قرايتكم وين تقراو، شنو الكتب هذوكم؟ واللي كنت معاه اعطيكم شيء. انت تقرا 7 ثانوي؟ 7 اساسي. اساسي؟ اي ثانوي دابا قديم. نكدس فيها بعضها. اخزر امين، شوف هذه شنو؟ هاي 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 الترنيت هذا يقدر عليهم من فوق. هاي تقدر علينا وانا على حيوط. واحد انا شنو في العائلة خير يعني معمولكم من ربي دلل عليكم على حاجة، لكن في مقدور تعاونوني على كرني علاج. هاي كرني علاج، كرني ابي. يعني ما عنديش كرني الاخر منيح خاطر نزوالي ما نوصلش باش ما عندي فلوس باش نداوي. تو كي بنيتي مريضه كاكا يجي عندي كرني ابي يعاونني كرني. كلمتين انا عندنا كل شيء. لا فهمت. هذه بين الحفر هذه. هذه ابو القاسم الشابي تعدى من هنا. شابه بالضبط هذه. بالضبط. حمدي تو باش يعطيه المساعدات، تو باش يسلموهم للجماعة. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله نحن باش نحاولوا نوصلوهم النصيب من التبرعات التي جمعناها في تونس. ايوه. محمد. هاي باي احمد داي. شو احوالك باي احمد؟ يكلم فيك تو يا اخي. هاي تو نحكيو في الواحد تو. نسجلوا قاعدين نسجلوا باي. سجلني يا اخوي سجل. هاي باي احمد. اخوي محلي راني في 5 وراني ضايع خلاص، لا من السقعه ولا من الاحتياج ولا 82 عمري. 82 سنة. مات. والمحل كما تشوف المحل هذا كما الاخر راهو مش محلي هذا. كنا هنا ترقدوا هنا هنا ناكلوا هنا. ربي استنوا خلينا محمد خليه يتكلم. محمد راهو مش محليين هذايا. كيف كيف اما راهي كيف كيف كما تشوف الاخر كما هذا. عائلة واحدة كنا كيف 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 كما تشوف هذا كما الاخر كما الاخر. والبراج راهو هيتنا. الماء ما نسعوش. هذه كل شيء انا ما نسعوش. هذه كل شيء بعيد ياسر. قرية الشعورية، قرية الشعورية. اي حاجة اي فرنانة. اي قرية الشعورية معتمدية فرنانة. اي قرية الشعورية معتمدية فرنانة. بالله احكي مع مولة المحل. هاي خليه يشوف المرأة. احكي معاه. ترى سامحونا شوية من الضوء. يوقف يوقف فين الضوء فين الضوء. سميرة وريك الصغير. عسلامة اختي سميرة. لا عملنا للضوء بنين وغادي. محمد لاباس اختي سميرة. صورتك يا با حاج صورتك. احكي له على حالتك. بالنسبة حالتي حالة الله كما تشوف، زوالية راجلي خدام مرمى هو بدا مريض عايش بالدواء. ولا جابوا من السبيطار الراجل. ومعناتها وهاك تشوف عايشة في بيت بالقش. وثلاث صغار عندي، 3 صغار. هذا عندي صغار وامهم وابيهم 5. انت راجل اختي سامي. عندكم بنوته؟ عندي 3. عندك 3 ربي يفضلهم لك. عايش. هذا الصغير. هذا الصغير فيهم وجينا هذه. هذا كل. فهمت. والدواء كيفاش تعملوا فيه الدواء؟ طفله صغيرة في الوضع هذا. هذا ال carnet. هذا ال carnet. محمد. محمد. هاي بابا احمد داني جاك. شوي. انا محلي. توفيق بن علال. اي. جواودة فرنانة. يعطيك الصحة. قرية الشعورية هاي مش يبدا كل كلها جواد اما فرنا الشعورية. حالة حالة الله. عرش واحد انتم هنا. الشعورية باش بعد نكتب في الستيل. انتم توا اصبروا رواحكم تو انتم تحكيوا مع المسؤول اللي ليه بكم، يعني normalement راهو يعمل لكم الظروف باهي، شنو تقولوا له معناها؟ مثلا مش يعني مش يعاونوني هذه. شوف اخويا احنا بالنسبة لنا احنا باش ندور احنا راديو انا تونس. احنا جينا هنا باش نشوفوا بالصوت والصورة. باش نوصلوا المسؤولين اللي يقولوا راه ما فما شيء ولا معنا حتى شيء ولا باش نوريوهم احنا بالوثائق قدامنا بالاسامي. كلمة محمد هذه دار فيها كوجينه وفيها فرش تاع بيت نوم. بيت كوخ. اي بيت كوخ معناها دار منها كوجينه منها بيت نوم ويرقدوا فيها 3 سيارات. لا شوف الفراش شوف على شركة شوف على شركة الكرتونه كله مفرش كرتونة معناها من لوطه. جا هكا الضوء. تبع الضوء وخر شوي وخر خلاص. شوف الحالة برسم شوف حالة على الحديد على الحطب. هذوما السيارات معناها السيارات هو على الحطب. كيفاش؟ عينيك ادبك راي حاله تبكي والله تبكي شيء اسف شيء اسف كيف رانا امه واحدة كيف الكل على واحدة راه هذيك معناتها هذاك واش وجدنا. شوف التسقيف تسقيف حطب هاك ترى هاك شوف الكوجينه كيفاش شوف كي صورها بربي تراب براس امك شوف هذه حاله حتى ما عندهمش معاهم ما يكسبوا شيء. شنو تو الماكلة لهنا شتو تربقة ما احترم محمصة مقرونة معناها خضرة عندكم تدوكم خضرة وما تاكلوش. صحيح مرة كيفية جيبوها خضرة تركب الفرنانة ب 2000 فرنك تركب الكوبك بركة ب 2000 فرنك باش تجيب الخضرة منين باش تركب يا رسول الله رانا أمة واحدة. خدامة مرمى واحد من كل مرة كيفية نهار يخدم و10 لا بطال مرة واحدة. سيد خلي نشوف. تو الدواء ذا يعطيه او باش نبعثوا لكم احنا طبيب عندنا طبيب معانا في القافلة. هاي يجي يشوف الدواء ذا عندك قداش عندك يا خويا؟ شنو هذا يستعمل فيه؟ ضيق نفس. ضيق نفس. من البرد من الهواء. البرد ومن الدخان تاع العشاء. هاي هاي ديما في جيبي ما تختنيش. فشويشه. كلمة هو كلمة ديما في جيبي هاي. ما تختني تحبسي تطيح طول ما تجيش. معناها تو هذاك منه ريشو منه ثياب منه كل شيء طيب. في القرن 21 القرن 21 يقولوا هذيك يطيبوا عليه يدفوا عليه كل شيء. كل شيء. يا رسول الله هكا. منها بيت نوم منها كوجينه منها كل شيء. هنا هذا الدبش اللي عندكم. هذا 5 صغيرات الام والابي و3 صغار. ثلاث عندك معناها هذا الدبش اللي عندكم هذا تلبسوا فيه. هذه كرطاب كرطاب هاي لكم كرطاب. هذيك هيش كان هو. هاي كرطاب كرطاب. 21 30. هذه محمد. شوف حول ولا قوة إلا بالله. ودير الغالب راهو شيء يبكي راهو شيء يبكي راهو. انا السوق كان سميد وفي المحمصه. سميد ومحمصه معناها هكا هو فات هذوما. في الصيف راجلي مريض ما عولتش ما كسكستش. عملنا شوية محمصه هكا هو. عشاء ليلة معناها. طفله صغيرة عشاء ليلة هذاك هو عشاء ليلة. هكا هو هكا هو. عشاء ليلة كيف عشاء ليلة معناها تتعشى ليلة وغدوه ما تتعشيش. اي غدوه ما عندهيش. اي غدوه ما عندهيش. غدوه ما عندهيش. الصغيرات هذوما ياكلوا معاكم. انت ما تخدمش توا؟ نخدم برا نخدم في تونس. في تونس تهبط تخلي العائلة هنا تهبط. شهرين شهر ونص. تغيب عليهم وترجع من بعد. مرة فما مرة ما فماش. مرة ما حساب. في الشتاء الساعة ما ثماش. صح في الشتاء تخدم في الشهر ما ثماش كان نهار البر نهار هكا ما ثماش خدمة. معناها تبني في الديار وانت دارك هكا. ما عندي مني مش تبني يعني. بالنسبة باش طلعت كبر باش نبيش الكيف ها هو كتكسر بيا الخطر هذا معناتها هذه فهمت. كسر بيا هو بيرك عليها بركيا بيرك عليها. ولدت عليه والباشا هو كان مطوي برا تخرج تنوريهولك فهمت. حول ولا قوة إلا بالله. محمد يا خويا ريهانة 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 رجولة ريهانة هانا. وليداتي نحب وليداتي ياكلوا في الدويرة نضيفوهم كلهم محروقة على الدويرة وعلى التلفزة. تعطوهم كوخ بالعربية. هذا مطلبكم. هذا مطلبكم. وفي الصيف شغل للراجل. كي تطلب هي المطلب هذا شغل الراجل كيفاش؟ والماء حالة. السبالة ما ثمش راه. قولوا شوف للصغيرات. صدقني ولادي في العشية يمشوا للجيران يمشوا يتفرجوا عندي. ما عندهمش خاطر. ما عندناش تلف. ما عندهمش مسكن معناتها دار. كيما تعرف البشر ما عندهاش حاجة. والله يقرا يحب يفرج في التلفزيون. من حقك من حقك. راك تونسي كيفنا كيفك راك. ماناش جايين من بلاد اخرى كنا توانسة. التدوير هكا هو هذيك معناتها اكثر حاجة معناتها. وعنده ولا رئيس الشعب يستعار باش يخش هذا. يستعار باش يخش. يستعار. شو اسمه العمدة نتاعك؟ العمدة اسمه عمارة لق. عمارة لق. معتمديت فرنانه. وادي الجواود. وادي الجواود. اي هذاك هو. الشعوري. فهمتني؟ الشعوري. منطقة الشعوري. مش قاعد يجيكم مش قاعد مش قاعد يجينا من قامة الثورة. من قامة الثورة ما يجيش لنا. انت مول المسكنة؟ ايه ابو ثمانية يخصك كيفاش عايشين. شنو الاسم؟ العامري بن محمد بن محمد. العامري بن محمد هذا. ها؟ مي عادي. مي عين هذا؟ ذوق شوف مطعم مدري كيف. ما نجيبوا فيها بعد 3 كيلومتر. هو هذا شنو هي الكوجينه هذه؟ اي كوجينه دخل يشوف فيها براس امك باش فاش نعانوا. فيها بريزه هذيك. فيها. شوف طيب شنو هذا فطوركم؟ العامري محمد الهذيلي. العامري بن محمد هذا فطوركم حاجة؟ كيفاش كوجينه نفس الوقت كوجينه وترقدوا هنا ثمانية في العائلة. نفس الوقت من هنا كوجينه. هذا الدار ما عادش تشد الحساب انت تبارك الله برشا. محمد شوف الصور اللي حيت مشقق. عندكم ثمانية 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 وقايم بيهم انت تخدم شنو؟ مرمى؟ مرمى خدم مرة فما مرة ما فماش. ما فماش. الكبير قداش عمره؟ 20 سنة. كيفاش عامل في المصروف؟ والله نمشي ب3 شهور بال4 شهور مرة واحدة من تونس. تخليهم هنا نصورهم ونبعثهم نصورهم ونبعثهم وانا فهمتني. قد عمرك انت؟ تو عمري في 55. عمرك ما عادش تاع خدمة. تعبت برشا. في عين البي؟ لا. فما حد؟ لا ما فما حتى حد. وش يعملوا الولاد الاخرين؟ هذا يمشي يلوج خدمة ما ثمش هذا منا صغار. شنو طالب انت المسؤولين؟ والله طالب المسؤولين يتراوغ هاك شوف من المسكن برك اعطوني المسكن. مسكن معناها تو 8 في العائلة ما نجموش في بيت واحدة، 4 في بيت، 6 في بيت. وخدمه خرجنا برشا مناطق ولا شو اسمها جواوده في خرجنا فما ناس مكبشه وتقرا وقريت. لا غالب ما ثماش ما لقوباش يقرا وما لقوباش صغير حتى. لا خدام 6 يقروا توا. هاي فاهم كلهم قريهم ولا فما شكون؟ لا كلهم يقروا كلهم قراو. شد فيهم خلي يكملوا. الاخرين مازالوا واصلين. ان شاء الله يخرجوا لنا وزراء ان شاء الله. ان شاء الله. لاباس. الحمد لله. قدرة ربي وصوتكم يوصل ان شاء الله. ان شاء الله يوصل. وهذه منطقة اخر الريف معناها هذه شوف شيء من الكياسات وشيء من الماء نشربوا فيه من بعد 4 كيلومتر نجيبوا فيه. والله في الصيف الواحد من 3 بتاع الصباح لل5 تاع العشية باش يوصل الماء. في السخانه. حول ولا قوة الا بالله. هذا فرش تاع وين فيه جرايه؟ عند هنا يعني متكمش هذاك في جرايه موسم هذه. حول ولا قوة الا بالله. وبارده معناها وتقطر فوق. راك تشوف تاع المعون ها حاطين عليه. حتى المعون على الماء. شنو الشكارة؟ انا ها هذا كله قاعد يفطر ها من قلت لك شنو هي الشكارة هذه؟ هذا الشكارة هذا ما تعلق الحوايج باش ما يمسوش الماء معناها. وشنو هي الماء كيش تاكلوا بالضبط معناها؟ شنو ما طيبوش؟ شنو طيبت مثلا اليوم؟ طيبنا طريف نتاعها وجابوا شوي خبز ها شوي خبز وشوي زيت ها بيضة خبز وزيت. شنو طيبة على الغاز؟ طيبة على الغاز مرة شوي محمصة مرة شوي كسكسي. كهو ما فماش حاجة أخرى. مقرونة لي ما طيبوش. مقرونة يعني مرقة لوبيا تاخذي منين تاخذي؟ من الحانوت ها هو ذا حانوت تسلك دبوسة الغاز نرجع لقيت هون كانون البر فترش شوية حطب تسلك دبوسة الغاز نرجع شوية حطب البر. أي حاجة. 2012 هذا بعد الثورة. في 2012 وبعد اليوم 4 فبراير 2012. فما عباد مازالت تعيش هكايا معناها c'est bizarre. باش مبلول نحن مبلول. حول ولا قوة إلا بالله. الناس تتشرط والناس. أنت شنو تطلبي حاجة؟ مطلبك تحسين مسكن؟ ده هو مطلبك الرئيسي الوحيد. مش تطلب تحسين مسكن دي أخرى؟ تحسين مسكن حوايج الأخرى تعاونونا بها حتى الواحد. ان شاء الله صوتكم يوصل. تو المطلوب هاو تعرفوه انتم شنو المطلوب تو في الحالة هذه ونحن باش نطلبوا. مطلبكم غير محاولة والله. اخي تو المطلب تو انتم شفتوه كل شيء، شنو الخاصين احنا انتم تعرفوا. نتاع لازمكم انتم تنقلوا complètement من البلاصة هذيا معناها. خاطر شفنا وضعية ال barrage احنا نحبوا نوضحوا للعباد اللي باش تتفرج والمسؤولين اللي باش يتفرجوا انه المطلب الاساسي نتاعكم هو الاولاني انكم تنقلوا المنطقة ذي، خاطر المنطقة ذي مهده من barrage، ال barrage شو اسمه بحذاكم؟ barrage بربر. واد بربر. واد بربر. وبالجرف زايدة، باش الكل باش يتجرفوا باش ان الشعوريه. الشعوريه. تو كيف تدخلوا منطقة مو تقيدوها انتم. ان شاء الله. هذه الشعوريه. الشعوريه. هذه فاتورة مازالت كي جاتك معناها. مازالت كي جات تو. تو ستيك تعرف اللي فما ضوء هنا ما يعرفوش اللي فيها 19800. ايوا. والضوء زاد كيف كيف الضوء؟ الضوء هذا هو. والماء. الماء ما عندناش ما عندناش في الحالة هذه. الضوء بلاش ماء حلوة هذه. مع معلومة التذكير. راه وليداتي راه ما عندي شيء. هاي شوفوا النوخ، شوفوا اخذوا القط كيفاش مقدر، اخذوا الولاد، اخذوا الولاد. كيفاش تهبلين وهذه تصور فيه اللوحة دي لكن يشبع بالمطرسي. هاي نرقد هنا ونطيب هنا وكل شيء هنا بني. هاي جاهزة سمحت ابعد ابعد كلها ابعد ابعد. لا ماني انا عندي. شوف هنا كون تحط في الواحد في السمين في الواحد. انت تو اللي مشينا هنا احسن حاجة. هاي وحدك. هاي وعلاش تقلقي في روحك؟ لا ما نقلقش روحي وليداتي. انتم تعرفوا انتم وليداتي. انتم بنيتي. صبر. هذه بنتي. شوف شوف ما عندهمش. يعني هذه تبين لك الدار كلها بالماء. الدار كلها تحت الماء. تفرج حالتي كيفاش. جاي.